هانا كملنا القرعة هذه، تمينا نقصوا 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 حتى كملنا السطر الاخير هذا. ومن بعد درت 16 غرزة سلسلة وزدتها سطر غرزة الحشو باش تعلق منها هذه القرعة. دركا نروحو نزينوهم بالورد. الاول نديرو هذه الزينة اللي هنا، نديرها بال pistolet، لصق هذو من الوردات، نلصق لهنا وحده وهنا وحده وهنا وحده. ندير هنا ال pistolet وندير هذه. نزيد نجي لهنا ونلصق لهنا هذه الورده. نجي هنا ونلصق هذه هنا. هاي انا لصقناها، لصقنا الوردات هادو مزينة. دوكا نديرو لهم الورد هنا، نجيب هذا من الورد ها. تحبي تحطيها هك، تحبي تحطيها فيها زاوية كيما هكا، والله تعلقيها. هانا درنا كملنا هذه، دوكا نزيدو هذه. بسم الله. ها دوكا نجيب الصفرة، ها هذه درت لها لهنا، هاي هذه الوردة ثاني. عندنا هذه ندير لها هذو وردات. ندير لها هذو. هذا غير الحطب اللي ينوض في الطريق. ها هم هذه الخضراء، هذه الزرقاء، وهذه الوردي rose bonbon، هذه الصفراء، وهذه برتقالي، وهذه قهوي. ان شاء الله يعودوا عجبوكم.